عمار حميد بوهني فورو اسني زرا لانسوندي يقدر ديكلاري استان لاندي لو 8 نكيني اسني اللي هذا خدام ديال الجزائر اللي لو لون دو ما ماتان لا بروميير روح هذاك ديك المغابره انت خويا شاكين je n'ai jamais vu de ma vie اللي حاله شبهتنا الديزير ماشي الديزير je n'ai jamais j'ai 52 ans je fais des اخوك بسم الله مزيات دواك زعما لا عمرت ولا غاك لا ماك ثوا غير ثايقين يقدرن هذيك ربي ان شاء الله هذيك ربي غاس تقيلا غتصل ارواح يسقي تقيلا تزرد ثموت القبائل ما يموت غويا زد ان بو بارتو انحسيس با يركو ثموت القبائل وكذا كل موثن ديال ربي ثنا رحم ربي برحمه الله هذيك ربي سقامون ديال الجنه ان شاء الله الفلاس يعرف ربي الفلاس يسمح ربي وكذا لنا داريه راك المساكراكي ثونك شمال شوال ربي بصح هو ولا غير سيدي ربي سبحانه الله يسمح خاطر تصل الخساره سيدي كلام هو رقص مسكين ومسنك انا فاميلي هو رقص مسكين سنتي السيسه انت رحم ربي سيدي باشلي راه موت انت فلاس يعرفوا فلاس انت يعرفوا ربي بون اثنين رحم ربيك وكذا مثلا ناك لو لون دومان يمد روحها وبدا دار ذاك وفا ديجا لو فواي دو سون دو نو هذا يخسي وفا داك ديجا انت دارتنا اثني قوا ربي ان شاء الله اثني صحه ربي قشيش ترقص تمطط كل يوم كاين خدمناك مساكين الحبيس انا سون ريبي خدمنا انه مازال ميسي مش فاسد لو مارد ولا تخسي هكا ولا تخسي لو مارد ولا تخسي سي ان غرون ماساك سي ان غرون باتريمون اللي انت لقيت زمرين وقيلا كي سون سي ذو القرون انت نروح نتاكل ذو القرون سي مساكين على حسابك نضبط غافاكي نايد مس خالتي رفيق محروق سديكلاري ديكزاكتومون دي ثورات بوزاد كويلنا هذا ذيك نوالا دي ثورات بوزاد كويلنا شوا كويلنا الحميمي كما صد مازال تسالين انك اسمي نصب النحاس نسخسين انك ذي الدوني تيقول ولا في مش يتشارن ذاك الساعه هذا صح لا دوايا لا تشار ذاك الساعه 5 دقائق لا طرق دقائق وشي كان تكفى لي حال ورث تجيقي حتى كل ولا تشوال كي تقول كلمه ديزولاسيون تنقول ساكي مخا امجالو خرف على سكس هذا وانا قلت لك دايب هذا مو قلت لا انا يا ربي مول تقمد شو غادي يقيم كيسكي نورس ديال سي با ان كلمه دو ديزولاسيون وقال سي ان كريم كرابيلو وقالوا نخدم انا كيقولوا ماشي تقول لا جوستيس الجيري هذه يدي لا جوستيس الجيري هذه يدي ذي لاهاي إلا قواقيل ميرت شاذا كاين ثورة ماشي نكون ضربي مي ثورة تيزمر لنا في كذا كاين الباتريمون ما لا يخلف بس سي فري ما لا اين هذا في الدولة اللي البيان فوني لا دات كثير زمرنا في كثير نقول ما لا دوغ انت كاين اللانت وشغل انت راه مي خرج القمضة اما يشتغل شي اطاس وميت شوت ما يشتنسن ساين تسمي سالت الزمورة الزمورة بالله الزمورة بالله هذا هم مزيان كم مزيان السقف يروح على الجزائر يخدم يا وليد ماشي قال كذا فلاح هكا غادي مزيان ماشي قال كي ذا فلاح وزما غادي قيم هذا كذا راه يشن هذا يشن يعني ذاك هذا انا كنا كيما عزيز غاسا كان الذي الجزائر خدم دورهم اذا غيبون احقوا ربا رولي وكما عزيز هذاك ذاك ذكرى ذاك ولا جي بوكو دو سوفونير ذاك يا داير اسني من فرغ الناس ومش خاطي الناس وكي سي مون تيران دو شاس ديك ذاك تصقد اش هذا كاين سي ان كليما دو ديزولاسيون سي ان كليما سوق قالنا سي ان كليما ديلاتير ادي خلفه وكذا مثلا رحم ربي واش مرثاي ناس ندي خلف ربي الشي مخلوف والله ما الا قادروا بندبع في الشيء هذه فين في الارواح يموت ونتسوريا في الحاجه كي طر زي امبورطون دير هذاك سومي ويشطوا الظهر اسطوري مثلا استعرف يعني نوجه الظهر استعرف نوجه يعني الشكر الجزيل باش يفهموها يعني طرف على الرسول à tous les Algériens du coin de toute l'Algérie. C'est l'Algérie, les 4 coins de l'Algérie, ils sont tous venus جاو كاع عاونونا مدوا اليد المساعده ربي يخلف عليهم والله ان شاء الله يجعل البركه في مالهم ان شاء الله فهمت هذيك ربي ان شاء الله نكون قدوه الحسنه سندي خلف ربي سي الحلال ان شاء الله ils ont fait preuve d'une union يعني ما كانش فهمت
on est une Algérie, une seule, et on est unis. Ah, il y a peut-être, je ne dirais pas qui c'est qui est derrière le choix لكن بصح ربي ذا وكيل نسن ربي ذا وكيل نسن كلهم ربي فهمت وما يقرا ناس ادي في ربي ماشي قرنا مزيان الخساره غاديه الصالوحه الضربه يا كاين تمس الى يوني تو لي الجيريان. Moi, je ne peux pas dire que je suis un cabine, je suis de Constantine, je suis d'Oran, je suis algérien à part entière parce que Khaoutna, partout en Algérie, on fait preuve de l'union. Les gens sont venus de Khouchela, les gens sont venus de Batna, sont venus de l'Oranie, sont venus de l'Est, sont venus de l'Ouest. Il y a des gens, même Ghardaya de Sud, ils sont venus. ونفتشو يا لا دياسبورانا عندما لاني غالب غادي ربي رحنا استرد وانا جبار اون لي زا با اوبلي اون لي زوبلي راه جامي ايني خدمن ايني غتشكان هذا سني بارك ربي هذا سني ربي ان شاء الله ربي يزيدهم في مالهم ايزون في اينو ميزبر لك خدمت اينو ميزبر لك خدمت انك تزمرت لا يكلف الله نفسا الا وسعها. لو كان يجمر انسان بريد اثناء لو كان يجمرنا بريد مساكين نكون لا نرق ذا نكون لا نرق ذا كيس تمسن هنا فغاثه سنس ندينا شكون عتيبو مثل الوالدين شنو نزرع راه مثل الوالدين شنو نزرع حنا مساكين شو شكون عتيبو وكذا كي يروح للدنيا كي يروح كاين الدنكاره كاين الغاره كاين السناث نزرع لو راتاشمون لو تاع امشي مولانا سن ونفتشو يا راه قرا ثاقي المصيبه غيدير بين الخاوه فهم المصيبه غيدير بين الخاوه ان كاينين اضروح على ثيانات جمع السونتيري نثيانات اضروح على ثيانات جمع السونتيري نثياني اضروح على كونستانتين جمع السونتيري كونستانتينوا اضروح على لوراني جمع السونتيري اوراني جو دي با بور ان الجيري طونك مازال يلعب هذا ميكا دي جون يعني داروا اللي يقدروا عليها. بارك الله فيكم الله يستركم ربي يزيد في مالكم وكتشيني راني ديت فيلمين ديروا حنا تخدموا التيموناج كاين يكثر خيرك رحم والديك يعطيك الصحه ما تصادر راوي نحرز ربي ما تصادي مولانيك شاكين عنيك الرحمه رحم والديك هذا شي نصغر في ربي ذي العمر هذيك ربي تسد الطاعه نسن هذيك ربي فرحني يسيك الراويك هذيك ربي انت ربي ضالين ذي الطاعه يعطيك الصحة الشيء اللي تخدمو فوز êtes en train d'immortaliser ce qui s'est passé هذاك الشم ديال الارجين هذاك الشم ديال الاستمرار يكثر خيرك يعطيك الصحة يرحم والديكم. تنمرت يعطيك الصحة. Kini Bogneforon, je m'appelle Kaloum Jafar. Voilà, فلاح en même temps نخدم l'administration. L'accident qui ضرني هنا bon ودنا قرارا ناتورال سي عمدا ماشي يخدم هكا عشان نخدم ذاك الله ريش إنسان شان الزيت إنسان الخريف بوع ذاك إنسان أنا حرقمتن عمدا أشهدنا أننا on va régénérer l'agriculture. إما يرغب أشغل يرغب أما نسني أشغل دولة ونصروا يرغب سسام لو كنا داون دولة ونصروا يرغب Après l'Italie, nous connaissons l'Italie, Bolivie. Après, nous connaissons la Tunisie. Nous connaissons
هكا اش عم بون كاينين مثلا يزرعن ذاكي ويزرعن ديرو مرتاس ستان لوكال بون كني تيمسنين يضران خزابي تيمسا خزابي بون الجورجي ناس ما يقدر نوسد وانا بو يسيد ديتندر لي فوت نخدم نرتجم لدك وراش انت دارت الجيران سيرتو ثركان وساند اون فورس هاد نرنو بون لي بومبي مالغري افيك لو بو دو مويان سام تا كاميون لي 27 فيلاج واكيلا راه ان ديرني فيلاج ديال افريكيني فنانا كوم دان لا ريجيون كيت ساورتي تواتسون سي لا كولين اوبليي تاكين ارنو 19 سو كان انفستيسمون ثوالا لي مزوران دواغيت فوالا بون نيت نصرون كنا نزون الصارغه تنزون الصارغه تنزون الكومبا كونتيني ولا السماح ولاش فالمرتم لا سلام عليك ارتكلنا مرحبا يسيك نكينيك ثورا ادبرزونتي راه ماليو نكينيك زوكني فورو قرنيين المول الله يرحمون نون فامي لاناك أقلق الفرح ميدو ساد ارتد ارتكلنا باش اتوالي سوالني اشو يقدراني ذنا امشي الغاشي يعني الحمد لله يا ربي وبظن مين سو سون بري اون شارج واحد سن قبل ثالوث ثاقين يدغرين فلانا قبل نسيد مر نسن الحمد لله يا ربي زعما ثورا ديني ثورا يعني وقد قرغره يعني يفعل ارتفات ولا كاينين خربك لا واش انا كاينين سنين ولا غير هذاك الحق شتي با مي فكنا دنان مسكر ذاكي تزور الجهه كي بوادها كيران ينجب هذاك الني قرنا سي غير بولمان دينا ديكال تو دان كو يوغا الغاشوز لا كور دينا من بعد من دوني سو بروباجي دون مانيير دون مانيير انديسكريبتيبل زعما كنت تديسيني امشي بروباجي يوغا الغاشي وقلت نارن او قلت نارن يوغا هكا يفقد العقل ولا كاين افيك الكوراج سميس لونطري ديال كلي الحمد لله ثم ديت ديال الغاشي اللي زونفاكيو دار داك سميس مثلا كان داير او باساج نسني بارك ربي يختار خير نسل الخير نسل بهم قران والسياره يعني بوي روحهم لي جون نسل لي فوركون سي طوموبيلات نسل بوين الغاشي اللي زون بري اون شارج ديالنا لي جون داك مساكين تقريبا تعرف لي فلان داك فغي هذا الراضي هذا جميل ثم قرانت يويكاد ديال كل qui se sont manifestés pour l'élan de solidarité qui s'est formé ذاكين الغاشي ياكل يوسان ونن كل يوم سوين زعما كديني وثنت سوين ونزبيرها ستادير بوين داينا كنين جامي كو تيماجينا ديال كلي هذا سنرتج من ثم قرانت هذا سنين خير من ثم قران نكون إذا وانت ديال الخير ان شاء الله ذي ثلاثين يشبحن ماشي قام تاقي عاد داكي بغاتي دير alors représenter Emmanuel ماشي قرني مسلم من في الحاجه كاين النون دو فامي سي وكاد ثدرت وذاك نفورو ثورا سميت شار ذاك ثمس نكي يغيد الحاج ذاك وخان
غير ميدي كاين حفيظ جواهني 12 الوحده والله راه كني يتسرسنا الفطر غادا شقنا تنشارك مسكره روحها اظن نروح كي دينا وركزه كاين لا ارتال النعمان نفهم شارت مس اظن شان كيني نزيش شفا زين كيني بليزيور فوا تدرت ادسول من البوطار ولكن نهار واحد نستمس اظن تروح هو ديال تقابعش هو تاع الواحد هاد نقسم تاشيطا اظن تميدريزي لي زانسون ديني مي واكين سي ديجا ميفي الوغ فريمون سي لونفير تسمى حاشا قلنا تواجد دي تيليفزيون دي لي فيلم الوغ من بعد ان سيرتان مومون ساوكن داك الكومبارلور غاشي دي تزال اين داك اللي يوغال نقوبل لكن نقوبل مي سي امبوسيبل ماشي داينا قبل يدمرنيش دونك من بعد الغاشين خاطر ان سيرتان مومون غتقام دايم ومن بعد توالي غنكرون في الجهه هنا كاينه دونك من بعد ما من الغاشين يوغال يفرق من كل يوم يتقارن امكانيس الوغ مي ثنا لو كان هذاك ضحكوا الوغ ثورا هات ما تصاب لوكازيون هاد الفيلم هذاك الجهه هي بعدا تيمسك انا كون نشتني بلاكوني نور ذينو اللي قبل الراقل ذينو اللي قبل الراقل الوغ ومن بعد نكون ذاكين الغاشين يموبيليزي داكلين يمقارن تدرت كوميم يعطوهم صحة يعني قدشون يعني الغاشين تدرت ناكلي يعني قدشون ومن بعد نكون الغاشين ان سيرتان مومون في مستك شمت سي خامن دبر ديو ميرسي ونسايا راه يعني وقاد يموتن الوغ الا مزيان الناغ سي لوكاس يرغي شويه وخام مي كومام ديو ميرسي يعني الموبيليزي كل دينا ومن بعد نسقسي تاينات اوروزمون يعني ولاش الموتى ولاش الخساره باطاس مام المال يعني نكون ذاكين ما تاطاسي يموتن باسكو ديجا بيان افون نسرولا كل مال نكينين واحد من الناس تسمى سرولا عبد الملك سي داخل باشو نبوت على الجهه ياكين وما قارنا في الحاج اللي كادي ومن بعد ني راه كاسمي ديك الشمس مس ارثات درت ومن بعد نتيفا كاين الغاشي دبر نرتاج ميلت هي ثاركان داث مثلا نهني ميك بولي فامين غاردينا بدذن تشان السوان وصاد شو ثني خصن بدذن يدنا با تاكي تاكمات دو توت فاصون دابور ميم لو ميساج تاعو كي القبايل هذا سيني ثورا نبوض يلق انسان يوث نتايوت افوس ديك فوس القبايل خاطر وانسان كي تدو فورغو اصلا غيز مال حرث هين النظام دونك الا كان ميا قادث افوس ديك فوس ثاكم الزاين التفسس ان شاء الله. الوغ مثلا تورا ومن بعد ان سيرتان مومون في موس كومام في البدار مي تخسين مي غاشي يعني الحمد لله ورث لا راه الموتى ورث لا راه الخساره ومن بعد كمصان المعاونه هذيك الشمر تدارت. الوغ فريمون ذين ولي قبل العقل تسمى غين ديك الشمر تدارت من الخير دابور يعطيهم الصحه ان شاء الله هنتسزل غورسن ذوك وين يلهان. الوغ جو تراكونتي ان بتي تريك انا كاين نقيم ديك الجامعه باسكو ردني داك الشمن لا دون تروح حد اون باشي يرنا دو فورغون روح نتي الجهه هنا من بومرداس كما تقصر يدزن. الوغ يدا ديون سي ان شوفور بالك هادي سا دون لي 19 اون 18 اون يا ولا تقصر ميد نشوف راكني كاين ياكل قلنا ندير لي فورغوني نبغي هنا داخل الجامعه يا ولا تقصر هيدا هضر صارف ذاك الناس يا اخي كي ناس كيفاش جاتك الفكره باش تجي تعاون القبايل انك دابا باغي يدير شكان اني غاسامش انك سميت ولد الزنزله ذا دي غورنا دي بومرداس انك ذا نستمثل تتحمى سي القبايل انك دابور سي كراسو كابيل ذني هني ينوفا سنين دونك ثورا مثلا نوغال ثاكين بوزون نتزمرين إلا قد زرم يوث الحاجة إنه كوني ذاكي تزمور باش إنا تسكرو يفوت دي طون إلا تبهم قراحان تزمور إلا ناس ومان إنه كوني غاما ناكي كوردن سفارة ميم با باش نسير أنسو براف باش نسو نو مي ثالثة باطس ولا ماذا نسيريد لا بروف تاع ثوار لا كومشي ندا الوغ مثلا فوزون تجورا دي ذيك دو يعني كاينين بليزيور فوا نتساود في زمرنا كاين يتساكن سي الحكومه الوغ نفزوثنت تساغنت مي بوندون 15 قاورتي الطيار نتاعها يا هل ترى سي نورمال سي با نورمال
دونك نكوني ذاكي تزمورت امشي نخدم نفرسيت نقشيت نثدو ياس اللي بغين دابور نتقدرت تزمورت نتقدرت هذه يماتنا الوغ ايماجين توا تيزمريني تجان جدودنا جدتنا وروحنت ذبهم تفاصون اش غادي هذا نوكل راسنا ربي هو هذاك يخدم من الشغل كاين خاطر كون ما تنغط تزمورت ميلينير اطاسي تنغيض اما كان الروحي تنغيض لا روحي تنغيض ايفيكتيفمون ذا الروح سي لوكسيجين سي كلش الدونيت تنغيض الوغ مثلا الطيران نعرفو كاين ما كانش منها نكوني ذاكين ونفضوا يارا يقيمنا كمان شوطي مودا ذاكين الناس نخدم في ويزين نروح نسلقين هنا ميك يغوفوس ترجو واحد مليونير 3 سنين تدقلا الطاويضات الزور هذا يقلان داغني كدو حشاد يقلاني منا اللقمه نكوني ذاكي اللقمه نخدم وزو ولا حديث ذوك هو السوريا لا يقلان